رمضان الحق ومازال ما تعرفيش ديري la pâte feuilletée؟ تبعيني، جبتها لك اليوم باسهل طريقه، ما راهيش كامل compliquée. احكمي رطل تاع فرينه، ديري له نص مغرفه تاع الملح، مغرفه تاع الزيت ومغرفه تاع الخل و 250 غرام تاع الماء، يعني نص كمية الفرينه. نسيت ما قلت لكمش مغرفه تاع السكر. خلطوا كامل العجينة مليح حتى تشوفوها هكذا ولات طريه. ديروها papier film وخلوها تريح فريجيدير ساعه. مور ما جازت ساعه، حكموا la pâte تاعكم، عمروها مليح بالفرينه وحلوها كيما راني ندير انا. هاد العجينة ما يهمش تحترموا les tours، دوك نفهمكم. جيبوا la margarine de feuilletage تاعكم اللي كانت فريجيدار. انا استعملت Opaline، هادي Feuilletomax، بزاف هايلة يا البنات، راهي رايحة تعطيكم واحد التوريق، en plus بزاف بنينه. ديروها في الفرينة هكذا باش تجيكم سهلة كي تسكرفجوها. حطوها كامل في نفس la pâte كيما درت انا. اذا درتو رطل فرينه، ديروا 250 غرام تاع Opaline. كيما راكم تشوفوا، درت شغل برية. غلقوها مليح من الجوانب وبداو تحلوا فيها. شوفوا، حلوها مليح باي اتجاه حبيتوه وطويو كيما راني ندير انا. هاد العملية ديروها ثلاث خطرات بلا ما تدخلوها فريجيدير وتعاودوا تخرجوها. اطوها، حلوها وعاودوا طوها ثلاث مرات و la pâte تاعكم راهي واجدة. هنا راح ندير les cocas. شوفوا، حلوا la pâte تاعكم واحد 1 سنتيمتر، شوية خشينه. هنا كي تحلوها، حلو غير في الوسط، ما تعبزوش في les côtés. شوفوا كيفاش راهم خشان. ديروا التشكتشوكه تاعكم، دهنوها بالماء وغلقوا عليها، دهنوهم صفار البيض، والكوشه تاعكم ديروها تسخن على اعلى درجه من تحت ومن الفوق. هنا la pâte تاع les cornets حلوها شوية رقيقه، ماشي كيما تاع les cocas. وكي دوروا les cornets لازم ديروا la pâte وحده فوق وحده. هنا تانيك les vol-au-vent حليتهم بهذه الطريقة. هنا لازم طيبوهم وهما لاصقين باش يجيو كامل niveau واحد. ال5 دقائق الاولين نخلو الكوشة زايدة ومن بعد نقصوا لها على 170 درجه، وهذه هي النتيجة النهائيه.